السلام عليكم، مبروك عواشركم. كنتمنى تكونوا بالف صحه وعافيه ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم واحد الكفته كتجي بحال مشويه، كدار في الكوكوط. تابعوا معي المقادير والطريقه، راه كتجي بنينه بزاف واكيد غادي تعجبكم. عندي هنايا نص كيلو ديال الكفته، بصله صغيره محكوكه، واحد البصله كبيره قطعتها على شكل جناوح. في العطريه غادي نحتاج تحميره، كزبر يابس، البزار، الملحه والكمون، وعندي الصوص صوجا، وما نساوش بطبيعه الحال الربيع مقطع. دابا غادي نبداو في الطريقه. دابا غادي نشد الكفته ديالي، غنديرها في شي اناء، غادي نزيد عليها هذيك البصله اللي محكوكه، وغادي نزيد التوابل كامله اللي ذكرت لكم سابقا كما كتشوفوا. دابا غندير واحد شويه ديال الربيع، وغادي نخلط الكل مزيان باش ينسجم ليا داكشي. دابا غادي نزيد صوص صوجا صافي، وغنخلط عاوتاني مزيان، وغادي نبدا نشكل الكويرات ديالي ديال الكفته. كتقدروا تشكلوهم بالحجم اللي بغيتوهم كبار، متوسطين، صغار، داكشي على حساب نتوما واشنو بغيتو. ومن بعد غندوزو باش نطيبوا الكفته ديالنا. خديت الكوكوط، درت فيها واحد شويه ديال زيت المائده، ستفت البصله ديالي. دابا كندير فوق منها الكويرات ديال الكفته، غادي نزيد ديك البصله اللي بقات من الفوق، ودابا غادي نديرو الربيع اللي بقى عندنا. صافي دابا غادي نسد على الكوكوط وغنخليها حتى غادي تصفر، نحسب لها واحد 10 دقائق. من بعد بيان سور خصكم تراقبوها باش ما تحرقش لكم، راه البصله غتطلق الماء ديالها وغادي طيب فيها الكفته وغيجينا داك المذاق اللي بغينا. ها هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالي. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم خليو لي لايك وكومونتير، والى فيديو قادم باذن الله.